السلام عليكم، مرحبا بالناس اللي راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي راهم معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم الحصة تاعنا وين غادي نتكلموا على مونديال قطر وتطورات جديدة حول قضية المنتخب الوطني الجزائري، قضية المباراة تاع الماتش يتعاود اللي باي على بالكم. منظر نقول لكم بيديروا لكم مسلسل، زعما مسلسل صغير تاع رمضان، تاع مازال شهر، مازال 28 يوم 29 يوم اللي يبدا. بيديروا لكم الشهر تاع رمضان ربع ساعة، كل خطرة واحد يدير لكم مسلسل تاع تفاصيل. ارواحوا معنا نسمعوا تشيريكيتو، ارواحوا معنا صحافي مصري، ارواحوا نسمعوا هشام عيبوط، ارواحوا كيما هكا، ما كاش مشكل كاع. انا نقول لكم هذا مسلسل بيجيبوا لكم شهر برك، ما نضربكم نقول لكم في طوع ال sirop تاع الرقاد. شافوا ال sirop تاع الرقاد، شافوا الشعب يفطن شوية، يا بيديروا لكم شوية المخدر، في طوع شوية ما تفطنوش، تفوت السيمانة ولا تاع الماتش ولا منا ايا ومن بعد معليش الا فطنتو معليش. وقالت شو يقول لك قرأ تقرير اعلامي ان الاتحاد الدولي لكرة القدم الفيفا لم يمنح اي اجابه حول قضية الحكم يعني قاساما الذي أدار مقابلة السد بين الجزائر والكاميرون والمؤهلة لكأس العالم قطر 2022. وفي هذا الصدد قال صالح باي عيبوط المكلف بالإعلام في الاتحاد الجزائري لكرة القدم أن الاتحاد الدولي الفيفا لم يمنح الجزائر أي إجابة بخصوص قضية المباراة كاميرون، وهذه أكبر كذبة. دروك لازم يخرج برحمة الوالدين، قولوا لنا برحمة الوالدين شكون رئيس اتحادية قال بلي مكاش منها. ناس قطعت لي، ماشي قطعوا لي، ناس خرجوا يعني تكلموا قال لك يا ودي ال partie هذه راحت، والملف تاع الجزائر يعني تاع الاتحادية اللي داروه يعني راه في سلة المهملات. ما التالي كاع نقول لكم ما كاش لا جايب عليكم. الناطق الرسمي في الRMC نهار اللي هدر قال لك قضية الجزائر انتهت، واللي بيسقسي كاين اتحادية الجزائر وراح يسقسي. انتوما هنايا بيتلعبوا الناس 6 في 7. انا نقول لكم نعطيكم كاع اشتكي، نعطيكم بالداخل كيفاش هذا المكلف بالاعلام راه يلعب بمشاعر الشعب الجزائري، راه وحده يلعب، راه وحده دار بيان تاع اللي يصور ولا اللي يهدر يدخل الحبس. خرج لكم فانيك فيلم دروك جديد، فانيك خرج لكم فيلم جديد تاع partie تتعاود ما تتعاودش، فانيك يعني تاع يقاسها لكم كيما هاك، والناس وهي والناس ترفدها، الناس وقت اخرين يرفدوها. فيلم برك، فيلم. انا نقول لكم باللي مسلسل تاع رمضان شحال شهر، مسلسل تاع رمضان كل يوم تسمعوا واحد ربع ساعة 10 دقائق يهدر لكم، باك تعقلوا كانت بلا حدود في رمضان يديروا لنا غير ربع ساعة 5 دقائق، 5 دقائق générique تاع البداية، ايوا 10 دقائق تاع لقطات شوية تاع بلا حدود، ايوا قلب وطفي التلفزيون ترقد. هذه هي، هذو فاني كيما هكا شافوا باللي ال sirop المخدر، قلت لكم كاين مخدر داروه لكم في مارس، شافوا المخدر خايفين من تبدا ال champion، من تبدا كاس ال premier match، يشوفوا الاحتفال وكلش الشعب يفطن. ايا داروا لكم هذه، عاودوا فانيك يمشيوكم هذو الايامات برك، بيمشيوكم برك. هذا ما كان لازم تعرفوا، بلي هذه صح. هذه نقول لكم في اوت في الاخرى، انا ما يهدرش على دروك عندهم فترات يعرفوا كيفاش ينوضوا لكم تاع او بيت نوضوا او نسيتوا عشرية السوداء كيما هكا، صريا كيما هكا تاع فكروهم بالعشريه السوداء، هذه كيما هكا، هذه تاع فكرهم باللي الماتش يتعاود، الشعب راه نسى الماتش، عاود لهم tube جديد، عاود لهم كاسيت جديدة، اغنية جديدة. هذه هي اما التالي ما كاش منها كاع هذا الصوالح. وقال هذا عيبوط في هذا الصدد الاتحاد الدولي لم يحترموننا من خلال عدم تقديم. يا ودي رسلوا لكم وانت درت غير فقره واحدة، بينت فقره واحدة تاع نتاسف، انا نطلب من سعيد فلاق، يا ودي سعيد فلاق عنده 10 فقرات اللي رسلوهم له. يا ودي كملوا معاكم، اودي بركة بركة ما تكذبوا على الغاشيه، اودي بركة ما تقصروا على الغاشيه، راكم تقصروا على الغاشي. راكم تشوفوا انت على بالك، كيما على بالك تبان لي بلي راهم يشوفوا في الشعب غبي، ماشي كاع. اذا عندكم ناس هذوك راهم يتبعوكم، ماشي كاع الناس بالكم هابيكم، هذوك راهم يتبعوا هذوك القنوات تاعهم هذوك تاع العاهره تاع، ماشي كاع الشعب كيف كيفاه. الجزائر فيها 45 مليون جزائري، الجزائري فيها 45 مليون، يا ماشي كيف كيف. راك غلط، راك غلط، راك غلط. جاو لهنا يحسبوا تطبوا هنا في الدار، واحد الطفلة تطبت اما غلطت، قالت لها قالت لها عندي مركاو زياده، حنايا هنا مركاو زياده، قالت قيل عندي 25، حسبت كاع، حسبت ولاد خويا ولاد كاع، حسبتهم كاع، حسبتهم كاع. وهي سيدي مركو هنايا في الدار عندنا، يروح عند خويا ما حسبتهم كاع، قالت لها شحال ولاد خويا كاع حسبتهم، قالت لها قيل 28 واحد، 28 بنادم. وانا وانتم بعد يزيدوا عند خويا ملي خويا يديكلاري بولادو، وبعد يزيدوا عند خويا واحد اخر يديكلاري غير بولادو، هي وديك 28 زياده. هذه ثاني كيما هكا، بركم تكذبوا على الغاشيه، او تكذبوا على الغاشي normal عادي عندكم normal، ما تحشم والو. نتايا c'est un menteur، على بالك راكم كثر كاع ديالكم راكم كيسموه مشاكره، non عادي محسوب normal partie. ورانا نقارعو قارعو قارعو بالناير، قارعو ديروا لنا الناير، ديروا الناير تا الناير، دخلونا في الناير. partie باقي لا شهر تبدا ال coupe du monde، نتوما تهضروا الرجالة راهي كملت وداروا صايق منا وكراو les hôtels وكملوا لي خاطر يوروا في ايطو في l'hôtel اللي غادي يستقروا فيه وكلش. جاي انت تقول باللي الماتش يتعاود وكلش عادي normal، محسوب عندكم عادي. انا هذه لكم خالعيني، والله لكم خالعيني، محسوب عادي normal. والله العظيم لا اله الا الله. ما على بالك انا ما كي نتوما ما عاد كي تشوفوا، ما عاد كي تشوفوا في بعض الناس اللي تابعين لكم، نتوما احترموا الناس اللي راهم مامنين، اللي كانوا مامنين فيكم. انا نقول لكم احترموا الناس اللي كانوا مامنين فيكم، اللي كانوا يشوفوا فيكم نتوما الشخصيات كبيرة هنايا برك. احترموهم، احترموا الناس اللي كانوا مامنين فيكم، اللي امنوكم بعد المهزلة تاع المباراه. احترموهم ça y est، normalement تنسوهم، normalement تقولوا ça y est normal عادي تربحوا كلش. والله العظيم normalement تحترموا الناس، نتوما مازلتو تكذبوا، مازلتو تكذبوا. على بالك هادي كلش مدبر، دير لهم حبه تاع الماتش يتعاود، دير لهم حبه تاع الماتش يتعاود. شوف كيفاش يمشيو لكم بالفقرات، بالفترة بالفترة بالفتره، اي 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 كيما هكا تيوصلوكم premier. يا ما كاش، الله غالب، يقول حقرونا كاع صباح، كاع صباح حقرنا. اقعدوا مأمنين، اقعدوا مأمنين. غادي نروح غادي نلعبوا coupe du monde، غادي يديروا، غادي يزيدوا groupe فيه ربعه، يدوا الجزائر ويدوا واحدة من اوروبا، يدوا الجزائر طليان، يدوا واحدة من اسيا، ويدوا واحدة من جوايه l'Amérique latine. ربعه تاع les équipes يديروا groupe، بيديروها كيما هكا normal عادي، هذه normal. حنا في طوعنا، حنايا في طوع مشاكرة، في طوع مشاكرة، كلش مدبر على ريسانكم، كلش على ريسانكم، مبني على ريسانكم، هكا قال بينكم، هكا على ريسانكم، هكا قال بينكم وقال بينكم على ريسانكم، normal عادي. ومن الناس normal ما تهموش تايا، ما تهموش normal، بيتامن ما تامنش الله يسهل عليك. المهم يقولها. كاين الناس اللي امنوا بها. انا شحال من واحد قال لي انت كيف مشاك باغي تقول باللي غادي نكاليفو، يا ودي راك éliminé، تاع نقول لك qualifié، تاعش qualifié هادي، تاعش انت طحت مع موزمبيق انت، ولا طحت مع النيجر، طحت مع النيجر تهود لها زوج كوامل تاع سميت تعطيك تقول لك هيا روحوا نتوما بلاصتنا، انت مهبول. انت هنايا، انت هنا ما خدمتلاش، هنايا انت ما خدمتش، انت هنا ربحوك وراحوا الرجالة ربحاتك. انت كي جاي تقول لي باللي نكاليفي، انت تخسر وتروح انت بالقالو بالحمد لله، باغي تروح انت بالحمد لله، ولا هم انت باغي تروح بالحمد لله ça y est راكم qualifiés بالحمد لله، ولا كيتبان لكم عادي محسوب نتوما، ولا كي نتوما ساجين. لما تنساو عطونا j'aime، commentaire، بارطاجوا لنا الفيديو، وديما معاكم بجديد. واللي مشي مابوني معنا يابوني معنا. صحيتو خاوتي.